اللهم لك الحمد حمدا حمدا، ولك الشكر شكرا شكرا. سبحانك وبحمدك، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. رضينا بك ربا، وبنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، وبالإسلام دينا. سبحانك وبحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم لك الحمد، أنت أحق من ذكر، وأحق من شكر، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأكرم من أعطى. أنت الأحد لا شريك لك، وأنت الواحد لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآجال ونسخت الآثار. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. والحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والخلق خلقك، والأمر أمرك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم لك أسلمنا، وبك آمنا، وعليك توكلنا، وإليك أنبنا، وبك خاصمنا، وإليك حاكمنا. فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا حسن التجاوز، يا من ستر القبيح وأظهر الحسن، يا من لا يؤاخذ بالجريرة، يا من يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. يداه مبسوطتان سحاء الليل والنهار، لا تغيضها نفقة. يا من وسعت رحمته كل شيء، يا واسع المغفرة. نسألك اللهم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة.